السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا يا شباب راح أعمل لكم مقطع صغير كيفية إلغاء المتابعة في إيمو. أضغط على ملف حمادة، عرض الملف الشخصي. حمادة بيتابع هون 3 متابعينه 1086. طيب بضغط على ذا، برد له المتابعة، برد له المتابعة، برد له المتابعة. صرت أنا الآن متابع 6 بيتحدثوا الحين. أنا متابع كم يا شباب؟ 6. هيا اللي أنا متابعهم. أضغط على أول واحد، أضغط على متابعينه، أضغط على حمادة، أضغط على متابعين حمادة، هذا اللي هو أول واحد. بضغط على تم المتابعة تحت اللي جنب الإضافة، برجع الخلف، برجع الخلف، برجع الخلف كذا، برجع الخلف. okay، بدخل على صفحتي مرة ثانية عشان ألغي الشخص الثاني. صاروا 5 وصاروا 1085، نقصوا يعني. ثاني واحد هذا اللي هو كذا اسمه، بضغط على متابعينه، بضغط على حمادة، بضغط على متابعين حمادة، بضغط عليه مرة ثانية، بضغط على تم المتابعة اللي جنب الإضافة، وبرجع الخلف، أرجع الخلف، أرجع الخلف، أرجع الخلف. تم المتابعة، أضغط عليها مرة ثانية وبرجع الخلف. بدخل مرة ثانية على الملف الشخصي، على الشخص اللي بدي إياه اللي هو اسمه محمد. بضغط على ملف الشخصي بيطلع لي متابعينه حمادة. بضغط على متابع حمادة، بدخل على محمد مرة ثانية، بضغط على هي اللي تم المتابعة، أرجع الخلف، أرجع الخلف، أرجع الخلف، أرجع الخلف، أضغط على تم المتابعة، أرجع الخلف. شوف الملف الشخصي كم صار عندي متابع الحين، 1085 نزلوا وأنا متابع 4. okay، أفتهم لكم حبايبي.